Azure, il y a la plateforme Microsoft dédiée au cloud computing. Tout d'abord, sur le cloud computing, il y a la nouvelle forme de stockage des données, avec le principe de dématérialiser l'informatique. Il y a des opérations qu'on peut dire sur nos propres machines, par le stockage des fichiers, création des documents, etc. Et qui déroulent sur des serveurs distants. Ça va être accéder ou quelque chose. L'ensemble des serveurs distants, c'est ce qu'on appelle un cloud ou la Sahaba. Oui, tout simplement, cloud ou l'ensemble des services utilisés à la demande sur Internet. Je me bêche maintenant. Un exemple où, par exemple, je peux dire que tu peux stocker des images, car un ordinateur ou un disque dur est كبير. Une fois le disque dur qui tombe en panne, كلشي مشارك. Mais avec cloud, c'est juste un périphérique, اللي هو مثلا soit laptop, smartphone, etc. وتكون connexion Internet. L'accès لهادوك لي دوني كيكون اتاوات يعني كيما شفنا في الكورس تاع سيستم دانفورماسيون anytime anywhere any device ولي فوتو اللي عندك راهم تري سيكوريزي par l'intermédiaire تاع داك الفورنيسور اللي هو سوا امازون ويب سيرفيس لا مايكروسوفت ازور ولا جوجل كلاود بلاتفورم اكسيتيرا وهاد ازور يعني كيعطيك واحد اونتر اوتر بزاف ديال لي فونكسيوناليتي في بزاف ديال التكنولوجي الانترنت دي زوبجي ديفوبس بلوك تشين بيج داتا كيعطيك البوسيبيليتي دو ديبلوي دي زابليكاسيون ويب ديالك داناليزي دي زيماج لي زالغوريثم ماشين ليرنين جينيري واحد شات بوت اكسيتيرا يعني هادشي اللي غنشوفو دابا في الابليكاسيون على مايكروسوفت ازور فور ستودنتس كيبدا بواتيس ازور يعني لا ديسكريبسيون اكسيتيرا شنو لو رول ديالو الجوز تاع التوتوريال هو تعرف what can I do with Azure activate Azure for students كي نشوف هاد لابارتي لي بريروكي هو يكون عندك جوست ان ايميل مايكروسوفت سوا اوتلوك ولا اوتميل و دو بليس ان ميل دونيفرسيتي حنا في لوكا ديالنا ان سي اس عندنا لونيفرسيتي محمد سانك دوطخ فيل مثلا فاس عندهم يو اس ام بي ا دوطخ فيل صراحه جو سي با مي غيكون كيفاش تلقاه يعني خصك تكونتاكتي داك الريسبونسابل ديال السونتر كالكول ديالكم اكسيتيرا هو يعطيك مود باس ديال ديالك اكسيتيرا هنايا what can I do with Azure for students account كيعطيك زيدي $100 كريديت فور 12 شهر يعني عندك بزاف تاع لي زوتي لي تكنولوجي لي SQL سيرفر ماشين ليرنين فيزيو ستوديو SQL database لي ماشين فيرتوال بزاف الحوايج هذيك كابتشور ديكرون كنت خديتو نهار اللي كنت كرييت كونت you can have some advanced AI networking storage virtual computing etc يعني بزاف عاوتاني ديال لي سيستيم ديكسبلوطاسيون لي زوتي دو ديفلوبمون ديال تلقاهم صراحه ايور تري خصك تبيي باش تاخدهم وهنايا كيعطيوهم بالنسبه لي ستوديون فري يعني تحكم فيهم كيما بغيتي you can participate in some competitions يعني هنا في هذا اللوكا هو Imagine Cup هذه واحد لي كومبيتيسيون تري بوبولار اورغانيزا من مايكروسوفت كل عام وكيكونوا لي بري زعما $10 الواحد هذاك اللي كيربحوا حنا كاين دابا ندوزو للبارتي اكتيفاسيون فيرست ستيب ادخل لهذا لو لين هذا مايكروسوفت ازور هو هذا غنسطو هنا هي هذه موراها اكتيفيت ناو غيديك لواحد لاباج خصك تدخل فيها اما الكونت اوتلوك ديالك ولا الهوت ميل يعني الايميل مود باس ايدونتيفيا ابري ايدونتيفيكاسيون غيديك لهنا هنا في بروميير بارتي ايدونتيتي فيريفيكيشن باي فون هنا خصك تدخل النيميرو التليفون ديالك وغيصيفطولك ان كود اللي غتسيزيه باش توقع الفيريفيكاسيون يعني تو سامبلومون دوزيام بارتي ستودنت فيريفيكيشن هنا غادي تختار فيريفيكيشن با سكول ايميل وتدخل الميل ديال اليونيفرسيتي ديالك حنايا مثلا هنايا دخلت طقطق @um5s.net.ma موراها فيريفاي اكاديميك ستاتوس نديرو هاد الشيء هذا في لوكا ديال واحد الميل ديال انس خالد اللي ديديكاس ليه من المنبر فيريفي ستاتيو اكاديميك موراها تدخل البواط ميل ديالك غتلقى واحد النوتيفيكاسيون جاتك يعني كوم كوا تلقى نوتيفيكاسيون كوم هذه
مايكروسوفت فيتين اكسيتيرا، وتدخل ليها ودير تكليك على واحد اللين عطاوه لك، وموراها تعاود تاوثنتيفي انوفو و سا مارش. الميساجري ديال لونيفرسيتي غتدخل لهاد لو لين ياك، و ابخي غتدخل لي زانفورماسيون ديالك، برينون نون لادريس لونيفرسيتي و التليفون. tu cliques sur suivre. وموراها زعما مبقاش كون شوز، نرجعو هنايا تكون واحد البارتي ديال الاغريمنت، نشوفو شنو دابا. ونعطو par la suite قلنا واحد لابارتي ديال لاكور غادي تبان. tu vas accepter le contrat d'un moment etc. tu vas faire inscription. On attend confirmation de vos informations et après تلقى هنايا تدخل البورتاي ديال Microsoft Azure. plein de choses, des logiciels qui sont free بحال Visual Studio, SQL Server, Machine Learning Server. هادشي les derniers زعما updates 2019 ولا 2020 كاع تلقى. وغتلقى دي توتو مثلا كيف générer un bot d'analyser des images, déployer son site web. يعني واخا ما تكونش عارف tu vas trouver des tutos plein de choses suivant, créer une ressource par la suite après. هادو هما ديال الانترفاس ديال لاباج داكوي. وحنا عندنا $100 يعني كريدي expires 22 janvier 2021. المهم à vous de jouer، ونتمنى ما نكونش طولنا عليكم، وشكرا.